السلام عليكم اخوتي، جيتكم اليوم بالقصة ديالي مع الميمه الزهوانيه. صراحة ما نكذبش عليكم، القصة اللي غنعاود لكم غتعجبكم بزاف. المهم الخوت، انا واحد النهار كان عندي واحد الخدمة في واحد المدينة، بلا ما نقولوا الاسم ديالها. مشيت لديك المدينة يعني كنقلب على الكرا. مشيت بت النهار الاول في الاوتيل كنقلب عاوتاني على الكرا ما لقيتش. دخلت الاوتيل عاوتاني كنقلب على الكرا ما لقيتش. صافي كنباتها في الاوتيل شي 3 ايام صافي، وكنبقى ندخل الفيسبوك يعني وكنحاول نقلب على شي كرا اللي غيكون رخيص، اما الكرا الغالي راه موجود. يعني المدينة اللي كنت فيها انا وقريبه شوية للخدمة يعني غيكون فيها الكرا اللي غالي، ولكن انا خاصني الكرا يكون رخيص. المهم الخوت، انا دخلت الفيسبوك كنقلب عاوتاني، دخلت واحد ال groupe صيفطت ليهم، كتبت لهم message انا في المدينة فلان فلانيه كنقلب على الكرا. صافي و يدخل عندي واحد السيدة للخاص، دخلات عندي للخاص، بديت كنهضر السلام السلام. قالت لي واش باغي تكري؟ قلت لها اييه. قالت لي فينا بلاصة انت؟ قلت لها انا هنا في البلاصة فلان فلانيه، وعطيتها البلاصة فين كاين. قالت لي انت واش ولد هنا نيت؟ قلت لها لا، انا راه جاي وكنبات في اوتيل وكنقلب على شي كرا يكون على قد الامكانيات ديالي، راه الخدمة يلاه بادي فيها ماشي بزاف. قالت لي واخا ماشي مشكل. قالت لي جايب معاك la carte؟ قلت لها راه عندي la carte. قالت لي حيت انا ما كنكريش لولاد المدينة هنايا وهادي. قلت لها هي راه كاينه la carte، انا راه براني وغتشوفي كلشي. قالت لي صافي مرحبا، وتصيفط لي النمرة. قالت لي غدا صوني لي مع الصباح. المهم صونيت لها مع الصباح، يعني قالت لي جي عندي، شديت الطاكسي نعتات ليا، مشيت عندها يعني صافي ومشيت تلاقيت معاها. قالت لي راه دخلاتني للبارطما، قالت لي ها انت، قالت لي عزل البيت اللي عجبك. قالت لي راه باقا ما كريتش هنايا بزاف الناس، قالت لي عزل البيت اللي عجبك. دخلت انايا بان لي واحد البيت زوين كبير شوية صافي. قلت لها بشحال هذا؟ قالت لي ماشي مشكل، عطيناها 10,000 في الشهر. صافي انا جاني الثمن زوين، ما عاودتهاش معاها. قلت لها صافي مرحبا. قالت لي المهم ها انت دير اللي بغيتي، قالت لي خذ راحتك، ولكن قالت لي غير ما تجيبش البنات. قلت لها لا كوني هانيه، قلت لها انا ما غنجيب حتى شي وحده، وانا جاي هنايا باش نسكن يعني، وعندي واحد الخدمة فيها واحد الشهير هنايا. قلت لها نقدر الى عجباتني راه غنقدر نكمل. قالت لي المهم، قالت لي انت ماشي مشكل ومرحبا. صافي البيت اللي كاين في ال premier يعني، وهي ساكنة في السفلي يعني. مرة فهمتي يعني، كنشوف الغد اللي جيت من الخدمة كطلع عندي كتدق عليا، كنحل كتقول لي ياك ما خاصك شي حاجة وياك ما هادي. كنقول لها لا لا راه كلشي عندي وهادي. قالت لي المهم الا بغيتي شي حاجة راه عيط ليا هنا لتحت. قلت لها ولا صوني ليا في الواتساب. قلت لها صافي شكرا. صافي دخلت للبيت يعني، كليت شي حاجة، مشيت خرجت ضربت الدورة، رجعت بالليل صافي غادي نعس. رجعت شاد التليفون وكن يعني كنهضر في التليفون. دخلت لداك ال groupe صافي بغيت نمسح داكشي، دخلت لقيتها كاتبه ليهم، لقيتها مجاوبه الناس في les commentaires، مع الناس كانوا كيجاوبوني كانوا كيصيفطوا ليا، ولقيتها كتجاوب فيهم وكتقول لهم يلا راه كرا صافي الله يعاون. ويدخل عندي انا قالت لي مسح داكشي اللي لحتي. قلت لها لا لقيتيني غنمسحو. دخلت مسحت صافي بدات جابده معايا الهضرة في الواتساب، بقينا داوين انا وياها في الواتساب. قلت لها ايوا شكرا. قالت لي المهم الا خصتك شي حاجة انا لتحت. قلت لها صافي ربي يخليك. هي تقول لي ياك تعشيتي بعدا؟ قلت لها راه تعشيت على برا. قالت لي ايوا علاش ديك الساعة؟ قولها لي كون عطيتك انايا كنت عشينا مجموعين. قلت لها مرحبا. قلت لها لا لا شكرا الله يحفظك. صافي كنهضر معاها بحال ما هكا عادي. الغد ليه عاوتاني مشيت للخدمة، تلاقيت مع بنتها مع الصباح غادا خارجه. صافي تمينا غاديين، تقول لي، قالت لي السلام، قلت لها السلام، قالت لي خويا انت اللي كريتي عندنا هنا؟ قلت لها اييه، قالت لي ايوا مرحبا بك، يعني كيرحبوا بيا مزيان. صافي ما نكذبش عليكم، ملي جيت من الخدمة جيت لقيت بنتها، شافتني طلعت وهي تطلع عندي بنتها، طلعت عندي ودخلت عندي البيت، بقات مريحه معايا، قالت لي فين ساكن، وبدات كتعرف بيا، قالت لي مرحبا بك. وهادي ديك الساعة ما كانتش امها اللي كاريه ليا، كانت غير بنتها. صافي بديت كنهضر معاها وهي تبان ليا بنت انها باغا، يعني عجبتها وباغاني. صافي وديك اللحظة وهي يلا بدات السيدة كتهضر وهادي، وهي تدخل دقات امها لتحت، دقات وهي تهبط كتجري. صافي هبطات حلات ليها قالت ليها ماك تعطلتي في الحلة، كنسمع فيهم. قالت لها راه كنت متكيه وهادي، هي راه كانت طالعه عندي الفوق. المهم ما علينا. صافي بنتها واحد اللحظة مشات خرجات وهي طلع عندي امها، طلعت عندي قالت لي ايوا كيف غادي مع الخدمة وداك الشيء؟ قلت لها الحمد لله وهادي مزيان. هي تدخل عندي، دخلات ريحات، قلت لها ياك ما نطيب لك اتاي، ياك ماشي حاجة؟ قالت لي لا لا خليك. صافي حتى هي بدات كتسول فيا فين كتسكن وهادي وهادي، يعني باش تعرف عليا كلشي. صافي واحد اللحظة السيدة وهي تبان ليا يعني كتشوف فيا وكتضحك يعني وكدير شي حركات، صافي يعني باغا انا نقضي معاها. وانا نقول لها، قلت لها واش انتيا بوحدك هنا في الدار وهادي؟ قالت لي بوحدي. قلت لها علاش ما كارياهاش؟ قلت لها باقي عندك البيوت. قالت لي انا ما كنكريش لمن والو. قالت لي ها اللي كنرتاح ليه وكيبان لي داخل سوق راسو وهادي. قلت لها راه بصح راه بنادم ولا يخاف فهاد الوقت. قلت لها بعدا كنت مرتاح؟ قلت لها الحمد لله. صافي واحد اللحظة ومعايا طالع عندي واحد اللبسة اللي صراحة انا شوكاتني، بقيت كنشوف. واحد اللحظة وهي تقول لي، قلت لها ايوا ما كتعرف حتى شي وحدة وهادي؟ قلت لها لا صراحة، قلت لها انا ما خاوي راسي من داكشي. وهي حسيت بها فرحات ملي سمعتني بحال ما هكاك ما عنديش مع الدريات وداكشي. انا قلت واقيلا راه تهنات، زعما ما غاديش نجيب لها شي وحده ولا ندخل للدار شي وحده ولا هادي. صافي واحد اللحظة وليت كنحس بها غادي، قالت لي اجي قرب ريح حدايا، مريح حداها وهادي. واحد شوية وهي تقول لي صراحة انا ارتاحيت لك. صافي وانا نحس بها من تما انها السيدة باغا. صافي وانا نقول لها، قلت لها تتيا صراحة دريويشه ورحبتي بيا وهادي، يعني بدينا كنقربو من بعضياتنا بشوية بشوية، تلقيت راسي بارك شاد فيها وهي شاده فيا يعني وباركين. هاد اللحظة نضت سديت البيت. صافي قالت لي خليه، قالت لي راه حتى حد ما غيجي، قالت لي راه الدريه خرجات. صافي بقيت معاها، قضيت معاها الغرض، يعني شي ساعتين وانا خدام انا وياها كنقضيو في الغرض. صافي هبطات قالت لي ياك ما باغي دوش؟ قلت لها ضروري. قالت لي يلا دوش دابا هنايا وهاديك قبل ما تجي بنتي. قلت لها صافي. هبطت دغيا دوشت، صافي وانا نطلع عندها الما سخون داكشي كلشي هو هداك. مع طلعت صافي الغد لي مشيت عاوتاني للخدمة هادي، كنجي ديما كنتلاقى مع بنتها وكتبقى تشوف فيا بنتها، يعني باغا تا هي. صافي وكيفاش دوزت واحد 15 يوم، صافي انا الخدمة ما ارتاحيتش فيها، ما عجباتنيش، كنت ناوي نكمل الشهر ونمشي بحالاتي. صافي ضربت ديك 20 يوم، واحد النهار بنتها وهي تطلع عندي، عرفات ما كايناش وما غتجيش، طلعت عندي. طلعت قالت لي ديك النهار ما كملناش الهضرة وهادي، قالت لي ايوا كيفاش غادي مع الجو، كيفاش غادي مع الخدمة وهادي. صافي بديت كنهضر معاها وكنعاود ليها حتى هي. صافي وانا نحس بها حتى هي باغا، اللي حسيت بها حتى هي باغا، يعني عاملتها كيف عاملت امها. صافي وليت كنهضر معاها وكنقول لها انت باقا متزوجتيش، ما ناوياش تزوجي، وخاصك الحب، خاصك الحنان، يعني خاصك شي علاقة هادي. صافي السيدة يعني حليتها مزيان بالهضرة، يعني عجباتها الهضرة. صافي والسيدة وهي تقول لي صراحة أنا ما كرهتش وهادي وهادي، بديت كنتقرب منها وكنهضر معاها. صافي تا هي وهي تشد ليا، صافي وليت تا هي غادي مغمق معاها، ولات مسرحة. يعني وقضيت معاها تا هي الغرض واحد ساعتين تا هي وأنا معاها صافي، وهي نفس الشيء.